السلام عليكم، معكم اخت كريمة. اليوم رانا في محل جديد، دايرين promotion، اسعار يعني كما نقولوا راهم يديروا في ال solde، واسعار يعني جد مقبولة ورخيص بزاف. الحانوت هذا راح تصيبوه قدام مستشفى تاع برج منايل اللي تابعه لولاية بومرداس. هنا كيما راكم تشوفوا هنا، يعني شوفوا les prix بعينكم. Voilà، يعني اسعار جد معقولة. مشيت المحلات شريتو mais الاسعار هذوما يعني ما شاء الله. انا كيما هذا شريت واحد، شريتو على ما اظن واحد 180,000، وكما راكم تلاحظوا هنايا ال prix تاعو يعني raisonnable 125,000 par rapport 180,000، déjà ça fait beaucoup. هنا كيما راكم تشوفوا نمشي معاكم باش تشوفوا كامل les prix تاع المحلات تاع هذا المحل. ان شاء الله يعجبكم وتزوروا هذا ال magasin وتشروا منه. نعاود نفكركم ان ال magasin هذا متواجد في دائرة برج منايل، متواجدة في ولاية تيزي وزو، معروفة جدا كما نقولوا حنايا بالدرجة تاعنا ال commerce. Voilà، كيما راكم تلاحظوا هنايا هادو 6 كيسان، شوفوا شحال شابين طوال، هادو 36,000. يعني على بالي باللي يعجبوكم les prix. هادو كذلك شوفوا شحال طوال شابين، كذلك هادو ب30,000، 36,000. كاين هادو مثاني جايين simples كيما راكم تلاحظوا، هادو مثاني 46,000. هاد الطبيسي هدايا 30,000. على بالي باللي les prix vraiment انا déjà je suis choquée parce que ما استنيتش نلقى les prix هادوما. شوفوا هنا par exemple هنا عندكم 6 طباسه، 6 طباسه ب70,000. على ما اظن انا شريتهم الواحد شريته ب15,000. هذا انا شخصيا شريته 28,000 الواحد. هادو les plats هادوك الكبار هنا كيما راكم تلاحظوا 15,000 الواحد. عندكم كذلك هاد les bols هادوما شحال قلت لي؟ 56,000. 56,000. شوفوا شحال شابين هكذا. وكاين la soupière تاعو، هاي la soupière تاعو 120,000. كاين هذه ثاني كذلك 120,000. يعني يجوا 6 تاع les chopes ب la soupière تاعهم يجي 260,000. هذه هي كما كنت تلاحظون. هاد الطبسي هذا الكبير ب30,000، هادو ب10,000، هذه ب11,000، هذه 6,600. كما كنت تلاحظوا هنايا هذا 20,000. هذا تاع الكسكس يجي غامق بزاف. هادو 6 ب60,000، هذا الواحد ب25,000. هذا كبير كامل كذلك تاع الكسكس كما راكم تلاحظوا 25,000. هذاك والله غير les prix raisonnables، prix choc. شوفوا هادو تاع شباحه تاع les épices، السكر والقهوة et tout، هادي ب250,000. هادو 6 ب120,000. اصلا لقيتهم انايا في تيزي وزو زوج ب45,000، يعني يبيعوا بالزوج. هنا 6 ب120,000. والله ما شاء الله. هادو les plats تاع ال four، هذا 55,000 الكبير، هادو 35,000. لا غير prix هايلة. عندكم هذا الكبير كامل ب80,000، هادو ب60,000 6، هادو كامل ب60، هادو 20، 40. شحال شابين. وهذا طقم تاع يعني كما نقولوا حنايا فاخر 360,000. هذا كذلك طقم فاخر ب560,000. هذا تاع salade fruits كما راكم تلاحظوا هنا 135,000. يجوا 6 صغار وواحد كبير. هذه série فيها 4 380 inox، vrai inox. هكذا série 600,000. هذه ب380. كاين هادو كبر بزاف، هادو 620، وهادو كبر منهم كامل. يعني الكبيرة تدي واحد 5 لتلات والصغيرة تدي واحد 2 لتلات. هذه ب650,000. شوفوا كاين بزاف les couleurs فيهم. كاين ديك القدرة وكسكاس الفوق الحمراء هذيك 280، وهادو ما تاع inox، vrai inox، هادي تاع 8 روات 390. هذه تاع ربع روات 290. كاين les meubles تاع السيليكون هنا، هادو هما اللي موالفين نشروهم ب 20,000. Bon هنايا يديروا ب 15,000. هادو اللي تشوفوا كنت عملت لكم فيديو من قبل، كانوا يديروا 200 كيما في هذاك المحلات اللي شفتهم المرة الاولى 280. Imagine-toi هنا لقيتهم 150 من شاكل. هذيك شوفوا هذه يعني اخر المنتجات يعني دخلت للسوق. هذه 150 كما قلت لكم كان 280. ديك السيريه اللي كذلك قلت لكم 280، هنا يدير 250. هذه يعني كبار على اللي صورتهم من قبل. ولكن هذه ب 300,000. هذيك هذه تاع النحاس. عندك ثلاثة هادو 1,700,000. هادو السيريه هذه 550. كاين هادوما 750. كاين هادوما وحده كبيرة وحده متوسطه 180,000 في الزوج. هذيك deux pièces. كاين هادوما زوج بياسات كيما راكم تلاحظوا كبار لاباس عليهم. هذيك هادوما زوج 150,000. كاين هديه تاع النحاس كبيرة، هذه 100,000. هذه كاين بزاف صوالح هنايا ما نقدرش نصور كلش. الا حبيتوا تشوفوا هذا المحل هذا وتشوفوا les prix تاوعو، ما عليكم غير تزوروا المحل. ان شاء الله نكون وفيت في هذا الفيديو، راح نتلاقاو في فيديو اخر في محل اخر ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام.